اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة حبيباتي وباحوال طيبه، ويلاقاكم la vidéo باحسن الاحوال وتكونوا 5 5 ان شاء الله. البنات، عندي هنايا واحد ال goûter بسيط، جاو عندي واحد جوج صديقات ديالي وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم، تاخذوا غير بعض الافكار، يعني خفا زربا درت لهم goûter يعني ساهل وبسيط. يعني صراحة جا كلشي مزروب، ولكن يعني كنت شوية في المستوى صراحه، كنشكر راسي البنات. المهم درت لهم هاد التحلية كيف ما كتلاحظوا معايا، وبريرد اتاي ها هو كيف ما كتشوفوا يا البنات راه منعنع، يا سلام شهوة منه. صراحة اتاي الا ما كانش اتاي مزيان ما كيصدقش اتاي. كما كتلاحظوا معايا شوفوا يا البنات الكشكوشه، ايوا خصني نشكر راسي علاش لا. البنات ما تبخلوش عليا حبيباتي بال like، راني كنبارطاجي معكم كلشي زعما ال like ديالكم كتحفيز ليا زعما، والتعاليق ديالكم كيعجبوني، ندخل les commentaires ونقراهم ونجاوبكم. يعني شي حاجة زوينة كنحس بها ملي كنلقى شوية ديال التفاعل، كيدفعني انني نبارطاجي معكم العديد العديد العديد. البنات راني غنحط لكم la recette ديال البريوشه اللي صاوبتها غزاله يا البنات، كيجي فيها واحد المذاق عرفتي، وكتجي مفشفشه يا البنات، شي حاجة غزاله غزاله. وهاد التحلية البنات راه عندي déjà في القناة راه لتحت، وهاد المخمار حتى هو يا البنات راه كيجي واعر واعر. وصافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا المخمار، حريشه، بسبوسه، زويته، زيتون كحل، زيتون ديال الدار الاخر، هادو باش رافقوا بهم ديك الحريشه. صافي وهنا البريوشه راني دايرة في وسط منها البنات شوكولاتة هي ومزوقاها كيف ما كتلاحظوا معايا بشوية الكوكو والزنجلان. وهاد التحلية البنات ديال المندرين راه كتجي روعه روعه بثلاثة ديال الطبقات. المهم حبيباتي نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.